القطاع العقاري من أكتر القطاعات اللي بيتم فيها زيادة على رأس المال بتوصل لغاية 20 و30 وساعات 40% في السنة، سواء بتستثمر في القطاع السكني أو التجاري أو الإداري أو الطبي. ومؤخرا دولة زي مصر بالتوسعات اللي بتحصل فيها وكمية الأراضي اللي بتطرح لبناء مشروعات عمرانية جديدة في الشيخ زايد أو في أكتوبر أو في التجمع أو في العاصمة أو حتى في الساحل وفي السخنة، مع مراقبة لآخر 5 سنين من زيادة الأسعار، متوسط في حدود من 20 لغاية 40% زيادة عن السنة اللي قبليها مباشرة. في سايكل كده أنا عايز أحكيها لحضراتكم، هحكيها لكم بتتم إزاي في السنة، وبناء عليه حضرتك هتستفيد من الفيديو ده إنك إمتى أفضل وقت تشتري فيه. مع حضراتكم المهندس مهدي رجب، سي او لشركة توب مانجمنت. وفي الفيديو ده عايز أقول لحضرتك إيه هي المناطق والأماكن وإمتى تشتري وإمتى تستنى وإمتى تصبر وامتى تحقق اعلى عائد ربح. مبدئيا في 6 مرات او 6 مراحل بيتم فيهم زياده الاسعار على العقار. اول مرحله وهي في طرح المشروع اللي بيتقال عليها البري لونش، وهو لسه المشروع ما خدش رخصه انشاءات او قرار وزاري، وهو لسه صحراء، هو مجرد بيلم حجوزات لانشاء مشروع جديد هيطرح في المنطقه دي. دي اكتر منطقه او اكتر وقت تقدر تشتري فيه، بس بشرط في المدن العمرانية الجديدة اللي هي الريت بتاعها طالع لفوق ونسبة الإقبال والمبيعات بتاعتها طالعة لفوق، عشان تقدر تحقق المعادلة اللي هقول لسيادتك عليها. فيبقى أول مرحلة وأنت بتشتري، اشتري في مشروع لسه بيطرح. بتستفيد بإيه؟ أولا خصم اللونش. ثانيا هو جوه المشروع بيبيع مثلا لو مشروع 40 فدان أو 100 أو 200 أو 300 فدان، مثلا بيفتح المرحلة الأولى 25% من المشروع، بعد كده 50% من المشروع، بعد كده 75%، بعد كده 100%، على حسب حجم المشروع. في كل مرة سيادتك بتزود تقريبا من 5 ل 10% زيادة. هنقول حد أدنى 5%، ودي ممكن تحققها في شهر واحد. يبقى بتاخد خصم اللونش وبتاخد الزيادة اللي بتتم على الفيزز نفسها أو المراحل. تاني مرحلة هو الانتهاء من بيع المرحله الاولى، ادي تاني زياده بتبقى برضو 5%، فكده في 10% مضمونين لو الشركه قويه والمنطقه عليها اقبال شديد جدا ممكن تحققهم في اول 3 شهور. طيب بعد كده يا فندم بيطرح الطرح الثاني. الطرح الثاني لما بيتباع بيزود اللي خد في المرحله الاولى كمان 5%. يبقى كده هو دخلت في 15%، فاقل ممكن من يعني في العاصمه بتحققهم في 4 شهور، في مناطق تانية في 6 وفي 7 شهور. بعد كده في حاجة اسمها زيادة نصف سنوية بتتم، دي بتبقى زيادة عشان خاطر يوازي التضخم اللي بيحصل. في تضخم بيحصل فبتتعمل مرتين في السنة، بعد 6 شهور بعد 6 شهور. يعني المحللين الماليين دايما بيعملوا حساباتهم ان في زيادة بتحصل في المشروع من مرتين ل3 في السنة الواحدة، ودي بتتراوح من بتبقى 10 11%. خلينا ناخد الحد الادنى 10%، ادي 25%، او تقدر تقول 20%. بعد كده حضرات بيبقى فيه زيادة آخر السنة، ودي بتتم كل سنة عشان تواجه التضخم، دي بتبقى برضو 5%. فأنت كده وصلت ل 25%. ده باستثناء لو سعر الدولار زاد ومواد البناء زادت، لو المعروض قل والطلب كتر، نظرية العرض والطلب. لو المعروض كان قليل جدا المطور، لو المعروض قليل والطلب كتير، المطور بيستغل الحته دي فبيزود على الاسعار. طيب الاماكن اللي بتطبق بنجاح كبير جدا طبقا لاخر دراسات معموله، اول منطقه وهي منطقه العاصمه الاداريه الجديده، لعوامل كتيره جدا مش عايز ادخل في تفاصيل كبيره دلوقتي، بعيدا عن ان المطورين هناك معظمهم ما لهمش سابقه اعمال، بس المنطقه عليها اقبال لعوامل جيوسياسيه وسياسيه وامنيه وعوامل خاصه بطابع المدينه وان الدوله عايزه كده، حاجات تانية كتير قوي. فالعاصمه الاداريه الجديده، بس فين في العاصمه الاداريه الجديده دي وظيفتي مع حضرتك اقولها لك لما تتصل بيا وتقرر تشتري في المنطقه دي ولا المنطقه دي، وفين الاحسن وليه الاحسن. تاني منطقه هي منطقه التجمع الخامس، بالذات في المشاريع الجديده اللي حوالين الجامعه الامريكيه واللي على طريق السويس واللي في الجولد سكوير. ثالث منطقه منطقه الساحل الشمالي. رابع منطقه منطقه الشيخ زايد الجديده او نيو زايد الجديده. المناطق دي هي المناطق الاكثر زياده واللي تقريبا انت ضامن بنسبه 80% في الكلام اللي بقوله لسيادتك ده.
فدي سايكل بسيطه جدا حبيت بس اقولها لحضراتكم للي بيستثمر في القطاع العقاري. طيب كل ما تشتري الاول كل ما يكون افضل. يعني انت لو خدت والمشروع لسه تحت الانشاء غير لما تاخده بعد المرحله الاولى وبعد المرحله الثانيه وبعد المرحله الثالثه وبعد المرحله الرابعه. كل ما خدت الاول كل ما يكون افضل. ويفضل اشتري مع مطور حتى لو هو وصل لمبيعات او المشروع وصل للمرحله الثالثه بس لسه عنده 30% من الانشاءات، اشتري عنده. لكن 20 و10% من الانشاءات دور على مشروع اقوى. وطبعا على حسب كل منطقه، في مشاريع مش هتتعوض، يعني اللي بيشتري فيها حتى لو اشترى متاخر برضه هو كسبان. بس يعني فاتمنى اكون فدت حضراتكم. لو في اي استفسارات للاستثمار في القطاع العقاري سواء التجاري الاداري الطبي السكني في العاصمه في التجمع في نيو زايد، انا تحت امر حضراتكم. تقدروا تتواصلوا معايا على ارقام الواتساب اللي قدام حضراتكم. شكرا.